انتوا مين؟ حلوت ابنك قلب الجوكر يا ام الجوكر. ومين هالفلوس ابو دينين اللي مفصي؟ ولك مالك، هذا اخوك تيسير. كمان اسمك تيسير؟ حلو، ايوه بلش يضحك زي الجوكر، مش عارف اذا بضحك ولا بعيط، بلش يخلط زيت ومي. يما مالك يا بهجت؟ انا مش بهجت. مين يا اخوي انت؟ انا شوكت، انا الجوكر. جوكر ايش يا اخوي؟ جوكر فاحص وماحص منطقة الشمال والبادية والبتراء. Excuse me. بطني صار يوجع. ولك قوم، هذا كسر البيت، قوم. تعال تعال. وين راح هذا؟ يا زلمة هيك بتدخل على دار الجيران بدون ما تدق الجرس؟ شو تسوي عنده؟ يا زلمة انتوا بتستحوش، لا بتحترموا جوكر ولا موكر، شو اللي بدك اياه؟ بدي قنية مي. تفضل. وسكر الثلاجة بلاش تصيبني ضربة شمس ابلش انتك. شو فيها ماشي؟ وشو مسوي عندك انت؟ بتشمس. عامل فيها جوكر؟ والله ماني جوكر ولا انا كبه بنت كبه عمي، ولا لي دخل في الموضوع كله، اقسم بالله عمري ما شفت الفيلم، ديزل حكى لي عنه، انا معيط ببجي، شو دخلني بالموضوع؟ يا زلمة يا زلمة، الو ديزل، الو.